اللهم إن هذا المسجى بين أيدينا عبدك رب عبديك لك لديك وأنت خير من أولئك. اللهم إنك قبضت روحه إليك وقد احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. اللهم إنا لا نعلم من ظاهره إلا خيرا وأنت أعلم به إلا. اللهم إن كان محسنا تجد في إحسانه فضاعفت له وإن كان مسيئا فتجاوز اللهم عن سيئاته واغفرها له. جازف اللهم في الحساب مجازفة ولا تناقشه مناقشة واحفظهم عمن يتولاه ويحبه وأبعده ممن يتبرى منه ويبغضه. اللهم اكتبه عندك في أعلى عليين واخلف على أهله وعقله في الغابرين وعندك نحتسبه يا إله العالمين واحفظه في ذمرة محمد وآله المعصومين وارحمنا وإياه إذا توفيتنا يا رب العالمين إنك سميع الدعاء قريب مجيب. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله أكبر. اللهم جاب الأرض عن ذنبي أخذ إليك بروحي تبقيه من لدنك برهانا ثم الرحمة كما تصل به وحدته ووحدته إنك على كل شيء قدير وبالإجابة حقيق جدير. الفاتحة.